السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم موقع عملنا في جسر ديالى القديم. الكل تعرف هاي المنطقة، طبعا ما حد يندلها، يعني بالمدائن كلها تندلها. من الشرسق 250 متر تقريبا، لكن ان شاء الله ينال اعجابكم. هذا هنا عندنا هاي الواجهة مال البيت، طبعا نفس الجو صارت. هذا ناشر سابقا طابق اول، هذا طابق ثاني اشتغلناه، تمام. وكله سويتات، يعني مثل هسه هذا حمام، هاي غرفته 8 امتار وشوية، طبعا حسب الرأي وحسب اللي رادوه، يعني مو كيفي اني اشتغلته. هذا طبعا هاي الغرفة همين حسب الاراء رادوها، تمام. سويت اكثر من نزال بيها حتى على مود لا اعاني. هاي بواري سوالت ذاك صاروخية هناك. هذا حمام suite، هذا طويل كذلك. تمام، هذا الممر. عندك هذا ال body circuit. طبعا كل غرفة انا رايح لاثنين. هسه تقولون شنو هذا؟ يعني من حكمنا بالامور، يعني هذا نزال منا تشغيل، يعني الصالة اكو شغلات تشتغل من جوا ويصعد على نار، النوبة اكو شغلات تشتغل من داخل الصالة، يعني حتى على مود تتوزع الانارة كلية مال الطابق الثاني، كذلك البيتونة من الطابق الثاني تشتغل، نقدر نسويها من ثلاث طوابق مو مشكلة يعني توي. هذا مجمع body circuit، تمام. كل غرفة رايح لها خطين طبعا، وهاي المجاميع مال ال satellite كلهم مال الغرف الجوا والفوق كلهن راح ينجمعن هنا بالبيتونة فوق على الوجه. راح يصير board مرتب وحلو، كل من box satellite مالته وشي مرتب. هاي الصالة، تمام. هاي مال satellite، طبعا ما قدرنا نشوف كمية البوار الموجودة. يعني هاي هنا الغرفة، يعني هم خليت لها مجمعين، وكل سقف اسوي له نزال، يعني طبيعتي، يعني حتى اخاف تصير مشكلة بواحد عندنا الثاني احتياط. ومن ضمنه يعني راح ننشر سويتشات. ها بوار السبالت مال الطابق الجو والفوق كذلك. هاي مثل ما تشوفون، طبعا هاي الغرفة انضافت بيها سبيكرات، شوفوا هاي سويت سبيكرات بالصف، شوفوا هاي واحد وذاك واحد راح يصير هنا. عندك هذا طبعا الحمام، هذا هم ثلاث لدات، بالإضافة للدرج الطابق الثاني هو درج يعني ظهر led، بس الجو احتمال راح يصير بيانو مثل ما شفنا. يعني طبعا ظلمة الدنيا ما نقدر يعني أكثر من هذا نصور، وإن شاء الله ينال إعجابكم. أريد منكم ال share وال comment وال like حتى يوصل لأكبر عدد أو يوصل المنشور. تفاعل وياي، يعني صار ايش قد انشر ماكو تفاعل ابد، ما جاي يشجعونا اصلا، يعني قد اشتغل بس ما دا اصور من ورا التشجيع. اريد منكم تشجيع، تسوي like واشتراك ومشاركة حتى على مود يوصل لأكبر عدد.